يما وابويا خرج؟ ايوه. ده اللي يزعلك؟ ما هو طول عمره برا. الدنيا دلوقتي اتغيرت. وايه اللي اتغير فيها بقى؟ اللي احنا فيه واللي ابوكي بقى فيه. انا دماغي عمال بيودي ويجيب يا سمير. ليه بس يما؟ كلام ابوكي بقى بيخوف. كلام ايه؟ والله ما انا عارفه يا بنتي. يما سيبي ابويا في حاله، سيبيه في شغله. يما احنا ناقصنا حاجه؟ يما احنا كنا فين وبقينا فين؟ قد احنا حنرجع. يعني ايه؟ بيسعى لابوكي. يما فهميني. يعني انا كنت فاهم عشان افهمك؟ ولا محمود باين كان عنده حق. قليل. ما هو يا ماتشو خرج. خرج كيف؟ بيروح فيها لو كان خرج. اسمع يا عزيز، الواد رشدي ده ممكن يكبر ويضيعنا. يكبر مين يا ريس؟ ده وصل لطريق كيف تبقى نهايته معروف. بس انا شايف الرئيس الكبير معجب بيه. معجب بيه على ايه؟ ده عروسه وانا اللي بلعبها. ده انا اللي اديته المسدس وحشيته له بالرصاص ووقفته قدام المرحوم وقلت له اضرب، ضرب. هو موجود فين دلوقتي؟ موجود. تحب اجيبهولك؟ لا، هيجي دوره بعدين. اؤمر يا ريس. تحب انتويه؟ لا يا عزيز، انا اذا شميت من الرئيس الكبير ان هو هيقب ساعتها يا ريس رقبت سداده. بس نورني. اسمع يا عزيز، اؤمر. احنا عندنا الصبيان كتير حبتين، لكن الفراوده قليلين. مفيش يا دوب غير انا وانت والعلايلي. العلا مين هنا؟ على ايه؟ ده ماركه جديده ولا ايه؟ لا، دم خفيف يا برغوته. العلايلي ده واد جديد لكن مجدع. كفايه على كده، مش عايز حد تاني يخش الدايره. انا دراعك اليمين يا ريس. انا عارف يا عزيز. اسيبك دلوقتي. مبادر يا ريس. الف سلامه. اما الست تحفه بصحيح. ست غريبة فعلا وجريئة جدا. حتى اللي كانت لابساه كده كان اسود بس كله كرانيش كده، بس شيك فعلا. ما هي صاحبة بوتيك بقى. وصدقني يا وجدي هي دقيقة واحدة وكانت مسيطرة على الجو كله، ما ادتش حد فرصة انه يتكلم، وبسرعة عملت اعلانات وعينت ناس. ما هم بتوع السوق دايما كده. تعرف اول مرة بشوف ست بالشكل ده. لا، دي ما تبقاش ست، تبقى راجل مش ست بيت. ما هي ست البيت محبوسة في البيت. لا بقى، ست البيت ليها مملكتها الخاصة بيها، لكن دي ملهاش. تلعب على الحبال زي الأكروبات. يعني هي ممكن تلفت النظر للوهلة الأولى، لكن بعد كده خلاص. يا منى يا حبيبتي، احنا كناس شرقيين نحب الست تبقى ست بيت، مش زي دي. يعني دي مثلا لو اتعرضت على اي راجل عشان يتجوزها هيخاف. جايز ايه؟ انت باين عليكي معجبه بيها قوي. صدقني يا وجدي واحدة غيرها كانت كده ضربت لخمة وما بقتش عارفة تتصرف ازاي. يعني ايه؟ يعني برضو الست بتاعت السوق بتتصرف احسن وبسرعة اكتر. يعني ده كلام. منى، خدي بالك من هدى. الله يكون في عونها. يعني ابقي زوريها واسيها، خرجيها من الحزن اللي هي فيه. مسكينة، تلاقيها مليانة ومش لاقية حد تشتكي له.
لا، ليه بس يابا لا؟ لان دي امور مسخره. ايوه امور مسخره. يعني ايه رحله فيها بنات وشبان؟ ما تقعدوا تشوفوا مصلحتكم وتشوفوا مذاكرتكم. ولا ايه يا سي محمود؟ والله يا ابوي المسألة ما فيهاش حاجة، ده نشاط اجتماعي عملات جامعة، ولو الجامعة شايفة انه غلط ما كانتش عملته. خص عليك يا محمود، كنت جدع زمان. مصر غيرتك وخلتك يا تخلي عندك دم، ما انتش خايف على اختك يا ولا. يا ابوي مصر ما غيرتنيش ولا حاجة، وبعدين في جامعة أسيوط كانوا بيعملوا رحلات وحضرتك كنت بتوافق. ايوه اسيوط بلدنا، ناس عارفيننا وعارفينهم. وهي مصر برضه مش بلدنا يا ابوي. يا واد انت موافق ان اختك تقف في وسط الشبان تتنطط؟ أختي مش هتقف يا ابوي، أختي في وسط زميلاتها. يعني انا غلطان؟ طيب يا سي محمود اعملوا اللي انتوا عايزينه، الهي تغرقوا. انا مش عارفه ايه اللي جراله. هو مقتنع بس مش عايز يتراجع. أني هروح له. هم لو يعرفوا اللي انا فيه كانوا عذروني. ادخل. تسمح لي يا ابوي؟ اتفضل. حضرتك مكبر الحكاية جو. انا مش مكبرها ولا حاجه يا ابوي الرحلات دي جزء من الدراسة، واحنا في الرحلات بنتعرف ازاي نتعامل مع بعض، بنجرب من الأساتذة، بنتعلم الحياة بشكل عملي. طيب يا سيدي روحوا اتعلموا الجري وتضييع الوقت. لا لا يا ابوي، ده مش تضييع وقت. وبعدين انا عايز اقول لحضرتك على حاجة. البنت في الرحلة بتكون محكومة بوجود مشرف، يعني بتتعلم الحياة تحت إشراف مسؤول. يعني ايه؟ عايز تقنعني بشيء انا مش مقتنع بيه؟ لا لا يا ابوي، بس تسمح لي حضرتك اناقشك. وانا قلت لا. طب اني هروح مع سميرة. ايوه روحوا اتمسخروا سوا. يا ابوي دي مش مسخرة. خلاص يا سيدي، ما دام كلام ابوك ما عادش عاجبكم يا بتوع الجامعه روحوا انتوا اتصرفوا. معقول يا ابوي، معقول نتصرف من غير موافقة حضرتك؟ خلاص وافقت. انا عارفه ايه اللي غيروك دي. ما كنا في بلدنا وفي حالنا. ايه اللي جابنا هنا؟ كنا جايين عشان وجع القلب. خلاص القيادة وافقت. صحيح يا محمود؟ طبعا، لما وكيل النايب العام يحط دماغه في حاجة لازم تخلص. وانت بقى اللي خليته وافق؟ امال مين ياما؟ واحد صاحبي. والله انت وابوك ماني عارفه لكم حل. يا بنت الايه؟ جرالك ايه يا وجدي؟ اصحى معايا وخليك واعي. صبري دلوقتي ملحوم، موت محي لخبط الدنيا حواليه، صدقني. ايوه بس اكيد هيجيب واحد تاني يشتغل معاه بدل محي. لا ما يقدرش، لانه لازم يلاقي واحد يعرفه كويس قوي ويثق فيه كويس قوي قوي عشان يقدر يديله الخطه. واذا كان لمح لك انه قرب يوصل يبقى ده معناه انه مش ممكن يجيب حد جديد. عندك حق. ثم ان الفرصه جات لك لحد عندك يا وجدي. انا رايي تشغل صبري، تكلمه دايما، تسال عليه في التليفون، تقابله، تقعد معاه كتير. ولا اقول لك ايه رايك لو تعيله لدرجي يعرف كل خطواته؟ ما هي الحكايه دلوقتي اتحددت فيه لوحده. صح. وبعدين بقى في حكايه انت مش واخد بالك منها. ايه بتضحك ليه؟ اصل انا فكرت فيه. هي ايه؟ هدى. يا ابن الايه؟ عيب يا زكية. انا فعلا كلمت منى، قلت لها تكلمها وتلاغيها. انت عارفة الستات بيحبوا يرغوا، وجايز تقع بكلمة كده ولا كده نعرف منها حاجة. تعرف يا وجدي ان انا فكرت كده فعلا. عشان تعرفي يا زكية ان هنا في مخ مش مهلبية.
على فكرة يا وجدي، أنا بفكر آخد أخت الضابط وأسافر. كويس، وماله؟ ودلوقتي وصبري ملحوم، اللعبة تبقى سهلة قوي. ممكن. طيب أنت بقى رتب أمورك وأنا هرتب أموري. اهدى شوية يا ابن النادي، أحسن ده أنت طلعت كارثة. ما احنا بقالنا مدة هادين يا ريس. شوية بس شوية، أحسن الصنف سعره هيرتفع. ومين بس اللي هيرفع سعره؟ مين اللي بيرفع الأسعار؟ الحكومة. هي الحكومة هتشتغل في الصنف يا ريس؟ لا، الحكومة مزنقاها علينا، واما تزنقها علينا يبقى السعر نار. طيب وامتى بقى يا ريس السفرية اللي وعدتني بيها؟ لسه شوية. قول لي ايه اخبار هدى هانم؟ تفكرنيش بس يا ريس، ياه ربنا يكون في عونها. انت اللي بتقول كده؟ اديتها الفلوس؟ اديتهم للمدام علشان توصلهم لها. وبعدين يا هدى؟ مش عارفة يا فريدة. مش عارفة ايه بس؟ المدرسة. مدرسة ايه؟ مدرسة الولاد، عاوزة ادفع القسط. وبعدين؟ مش عارفة اعمل ايه. عاوزة ادفع القسط والمكافأة لسه ما جاتش. طب استنى، خدي دول لحد ما المكافأة تيجي، يعني دول برضه ولاد اخويا. ايه ده يا فريدة؟ خدي بس. كام دول؟ 500 جنيه. لا، انا عاوزة 300 بس. خليهم معاكي، محدش يضمن الظروف. ميرسي قوي يا فريدة. ان شاء الله اول ما تيجي المكافأة هردهم لك على طول. على مهلك، خير ربنا كتير. عارف انك تعبان، بس ده مش معناه انك تختفي مني. وعارف ان محيي الله يرحمه كان دراعك اليمين، وعارف ان كل حاجة اتلخبطت دلوقتي. يعني وناوي تعمل ايه؟ لازم كل حاجة تفضل زي ما هي. افهم من كده انك هتقوم بالعملية لوحدك؟ مفيش حل تاني غير كده. ايوه بس دي عملية كبيرة ولازم لك حد يكون معاك. دلوقتي ما ينفعش. طب ايه رأيك بقى اني ابقى معاك واساعدك في العملية دي؟ تعملها يا وجدي. تعملها؟ ده انا اعملها واعمل ابوها كمان. ده انا اعجبك، ما انا غاوي. انت هتقول لي؟ ما انا عارف. هتغيبي؟ يعني ما بين اسبوع او 10 ايام. بالسلامة. ولو انك هتقطعي بيا قوي. لو لقيت عندي وقت هبقى اكلمك، وانتي لو عوزتي اي حاجه كلمي رشدي. والله يا فريدة انتوا عملتم كتير قوي معايا. انتي بتقولي ايه يا هدى؟ ده اخويا برضو. اهلا. ازيك يا هدى؟ حشتيني، ولو اني برضو زعلانه منك. جرى ايه يا هدى؟ انت مش عايزانا نبقى اصحاب ولا ايه؟ ازاي بس يا هانم؟ هو انا الاقي صاحبه زي حضرتك؟ سيبك من حضرتك دي، ده انا ما صدقت لقيت لي اخت، وانت عايزه تهربي مني؟ ده انا يسعدني ويشرفني يا منى هانم. تاني. اهلا يا فريده. اهلا يا منى هانم. هسيبك بقى يا هدى عشان الحق اجهز نفسي للسفر. على فين؟ رايحه باريس. باريس؟ خير؟ اصل فريدة شغاله مع ميرفت هانم. ست ظريفه فعلا. مش عايزه اي حاجه يا هدى. ميرسي يا فريدة. اشوف وشك بخير يا هانم. مع السلامه يا فريده. بيبوسي لي الاولاد. خلي بالك من نفسك يا فريدة. مع السلامه.
وبعدين يا صبري؟ ها؟ لا انا خلاص بقيت كويس. انت بقى هتوسعني؟ يا سلام، بس كده؟ انت تؤمري. ومالك اتخذت كده ليه؟ لا ابدا ما اتخدتش ولا حاجه. على فكرة فريدة أخت محيي هتسافر معايا. إيه مالك؟ أنت مش عارف إنها بتشتغل معايا ولا إيه؟ ها أجيب لك إيه بقى معايا من باريس؟ ترجعي بالسلامه. هتستناني؟ إيه يا صبري؟ هو أنا مش هوحشك ولا إيه؟ لا طبعا هتوحشيني، توحشيني قوي كمان. انما قولي لي انت مسافره ليه؟ رايحة أجيب موديلات جديدة. واخده فريده معاكي؟ الله، أنت ناسي إن هي المساعدة بتاعتي؟ هي طيارتك كام؟ 4:30. 4:30 الصبح؟ الصبح 4:30 الصبح ده يا صاحبي 4:30 العصر. قلتي ايه؟ الحقيقة مش عارفة أقول لك إيه يا منى. وكمان المصيف ادينا نقضي صيف ظريف مع بعض. انت عارفة يا هدى، وجدي دايما بيبقى مشغول وانا ببقى لوحدي. ميرسي قوي يا منى. ده انا اللي هبقى ميرسي لو انت وافقتي. بعدين على الاقل تطلعي الاولاد من الجو الحزن اللي انت عايشه فيه ده. أيوه. تلاقيكي يا حبيبتي ما صيفتيش ابدا. هو الحقيقة محي كان شغله واخد كل وقته، حتى لما كنا بنخطف يومين ما كناش بنلحق. خلاص يبقى نقضي يومين حلوين مع بعض. قالوا نشكي لبعض يا ستي. هدى ما تعزميني على العشاء. انا بصراحه حاسه اني عايزه اكل معاكي لقمه هنا في بيتك. نفسي اشيل كل التكليف اللي بيني وبينك. ايه رايك؟ الحقيقة أنت بتساعديني قوي بالكلام ده يا منى هاني. خلاص نقوم سوا نحضر لقمه خفيفه ناكلها مع بعض. هو ده اللي كان ناقص، يطلع بره حد يتعرف عليه نروح في داهيه. متولي ده لازم يختفي يا فهيم. بس متولي من رجالتنا الكويسين. بس اتحرق يا فهيم. ده هو اللي جاب العلايل يا ريس. عشان كده لازم يختفي اكتر. الواد ده لو حس بالخوف هيضيعنا كلنا. خلاص يا ريس نسفره. فين؟ اي حته بره مصر. لا بره هبقى عامل حسابه، لكن لو اختفى يبقى خلاص. طب يا ريس نوديه العزبه. فهيم ده بتدافع عنه ليه؟ الحقيقه يا ريس متولي ده جدع قوي. شوف سيادتك هو اتسجن كام مره، مفيش ولا مره جاب سيرتنا. الواد ده لازم يختفي الليله وفي بيته. بيته؟ بس كده هيبقى في شبهات يا ريس. اتصرف. امرك يا ريس. يا سلام، ومالك بتتنهد بحرقه قوي كده ليه؟ ابدا يا ريس. فهيم لو جالك الطوفان حط ابنك تحت رجليك. ساعات يا روح ما بعدك روح اللواء وبيدور علينا، والغول في دماغه خطة سرية محدش عارف هتنتهي امتى وازاي. ممكن اغراء متولي انهم يفرجوا عنه لو ارشد عن الغول او قال مكانه فين. على فكرة فهيم انت قلبك بقى رهيف قوي. ان جالك الطوفان حط ابنك تحتيك عشان تعلى، وده مش ابنك، ده حياة الله، راجل من رجالتك. الله، ايه مالك؟ صعبان عليك ولا ايه؟ لا ابدا يا ريس. الواد ده يختفي الليله وتجيني اماره.
ازاي بس يا ريس؟ معرفش، دي شغلتك. امرك يا ريس. يا ترى عملت ايه يا فهيم؟ والريس هيوافق ولا لا؟ مين؟ انا دومة متولي. اهلا يا دوم. مالك؟ نعيما، كويس انك شلت. صدق بالله كنت بتصعب عليا جو وانت عمال تربي فيها. كنت كل ما اقعد معك عشان اتكلم احس اني عايز اهرش لك فيه. قول لي متولي، انت بتسيب المطرح هنا وبتخرج؟ ايوه، ليه؟ جيت لك كم مره وما لقيتكش. اعمل ايه؟ زهقت. زهقت؟ ايوه زهقت. زهقت من الحبس الانفرادي ده، هموت من الحبسه دي. ايوه بس ما انتش خايف لحد يشوفك ولا حاجه؟ ايه اللي يشوف يشوف؟ انا خلاص زهقت، ويا روح ما بعدك روح. ايوه بس يعني الله، جرى ايه يا دومه؟ الله، مو عشان انت بره يعني يبقى خلاص. انا بره؟ انا زيك اكتر يا متولي. انا كل شويه ببقى حاسس ان البوليس هيكتم على نفسي. البوليس ارحم من اللي احنا فيه ده. مين؟ ده لازم الريس فهيم. اهلا يا ريس. ازيك يا متولي؟ اهلا اهلا يا ريس. ربنا ما يحرمناش منك. انا قلت برضو انك هتعملها وتقضي على الرئيس الكبير. ازيك يا عليلي؟ اهلا وسهلا يا ريس فهيم. جاي هنا زياره ولا في حاجه تاني؟ لا زياره، بقى اقعد مع متولي اسليه. متولي صاحب فضل. صاحب الفضل ده ملوش حظ. ليه بس يا ريس؟ انت مش شايف عامل في نفسك ايه؟ البركه فيك يا ريس. كده احتفالا بقى بحلاق دقنك هنخرج نسهر بره انا وانت. تتكلم جد يا ريس؟ بجد، وانت هتيجي معانا. ربنا يخليك يا ريس فهيم. بقول لك ايه، يلا بينا نتعشى بره. هنروح في مكان بعيد قوي ونتعشى عشان نتبسط. ايه يا متولي، عايزنا نروح نقعد في نص البلد ولا ايه؟ عايز تودينا في داهيه؟ وانت هتيجي معانا يا ليلى. ربنا يكرمك يا ريس. براحتك. يلا يا اخويا روح اتشيك كده والبس لك اللي على الحبل عشان انا بقالي كتير ما صرتش. ايوه بس انا ما عنديش هدوم. طب يلا معايا وتجيب لك هدمتين ينفعوك. ايه اللي مسهرك كده يا عم معين؟ شغلاني احوالك كبير. ليه بس يا عم معين؟ يعني بنقول بعد ما قلنا خلاص هنستريح والست هتيجي البيت حصلت حكاية المرحوم. انا قلقان قوي اصلي على هدى والولاد يا عم معين. ربنا ما بينساش حد يا بيه. ونعم بالله. انت عارف محي كان عزيز عليا قد ايه، وانا لازم ارتب لهم حياتهم. دول ما لهمش حد. ايه ليهم ربنا. ونعم بالله يا عم معين. ما نفسكش تتجوز يا متولي؟ نفسي؟ طبعا نفسي يا ريس. طب ومستني ايه؟ كان زمانك عندك بيت دلوقتي ومشغول بيه. ما انا برضه فكرت يا ريس. وبعدين؟ اصله كان يعني حصل كده كلام بيني وبين دومه. دومه؟ اه وبعدين؟ هو كان قايل لي انه عنده اخت مراته ولسه ما اتجوزتش واتفقنا. وبعدين؟ ابدا، اديني مستني. مستني ايه يا متولي؟ عايز فلوس؟ فلوس ايه بس يا ريس وانت معانا؟ امال مستني ايه؟ مستني لما اخرج. تخرج منين؟ من الحبسه اللي انا فيها دي. هو برضه كنت اتجوزتها واتسليتي الكام يوم دول. بس اصل دومه مرضاش. ليه؟ بيقول يعني لازم نعمل فرح للعروسه. نعمل لك فرح؟ ازاي بس يا ريس والعينين حوالينا؟
طب سيبني انا اتفاهم مع دومه. متولي نعم. معاك سجاير؟ لا معيش، انما انت عايز سيجاره؟ لا ده عشانك. لا انا مش عايز، لا هنبقى نجيب من السكه. تعرف بيت دومه متولي؟ هو قال لي عليه يا ريس. الله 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 الله، احنا رايحين فين يا ريس؟ رايحين الاوتيل اللي في طريق مصر اسكندريه. اوتيل حلو وامان. ايوه بس ده بعيد قوي. احسن. طب انا عايز اجيب سجاير قبل ما ندخل في الصحراء. هنجيب سجاير من هناك. هناك كله مستورد وانا بدخن مصري. بس اركن عند الكشك اللي هناك ده. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. في مصري؟ أيوة في. اديني خرطوش. اللي عندي ما يكفيش. طب لفين اللي عندك؟ حاضر. بقول لك ايه؟ أنا عاوز أفك نفسي. ورا الكشك في حتة ضلمة كده. شكرا. فين الاخ اللي كان بيشتري السجاير دلوقتي؟ ورا الكشك بيفك نفسه. ولي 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 معايا انا يا فهيم، عايزين تخلصوا مني. يا سلام، دي حنينه قوي يا منى. ياه، هدى صعبانة عليا قوي يا وجدي. ما هو انا عشان كده بقول لك ما تسيبيهاش، دايما تزوريها، تكلميها، تعزميها خميس وجمعه هنا هي والولاد، عشان بس ما تحسش انها لوحدها. يا سلام، قد ايه انت فعلا انسان طيب يا حبيبي. يا ستي اللي بيعمل خير ربنا بيبارك له في ولاده. ربنا يقدرك يا وجدي. استنى انت يا محمود. مين؟ رحيم. مساء الخير يا علي. اهلا يا ريس. انا اسف قوي جيت لك في وقت غير مناسب. لا ابدا، اتفضل. شفت؟ تشرب شاي يا ريس فهيم؟ يا ريت يا دومه، لحسن دماغي مطبقه. سعدة سعدة، ايه يا اخويا؟ اعملي لنا كوبايتين شاي. ومين دي؟ اعملي شاي وانت ساكتة. هنشوف اخرة الليلة اللي مش هتعدي دي. يلا. أما مين دي؟ وانيش عرف؟ هتعملي شاي؟ ايه؟ اعملي لي معاه. بعدين يا ريس فهيم، انا عارف الغبي عمل كده ليه. كنا رايحين نسهر، يهرب مني،
طب خايف من ايه؟ هو انا لا كنت عايز اعمل فيه حاجه كنت سبته؟ طب والعمل؟ انا قلت ان هو هيجي لك. لا ما جاش، وما اظنش انه هيجي لانه عارف انك بتيجي ومتاكد اني هبلغك. غبي. بصراحه ريس فهيم، انا خايف انه يعملها. يعمل ايه؟ يبلغ. ما يقدرش. يا روح ما بعدك روح. لا لا، متولي ما يعملهاش. يهرب من السجن ويرجع تاني برجله. السجن اهون من الموت. موت ايه اللي انت بتتكلم عنه؟ ما هو هروبه ده معناه انه شاكك فيك انك كنت عايز تقتله، وفي الحاله دي هيختار يا السجن يا الموت. يعني هو في السجن هيفلت من الموت؟ اتفضل الشاي يا فهيم. عليلي انا معتمد عليك، ومتولي مش هيبعد عن المنطقه دي، ولو راح اي حته هيبلغونا. ما تخافش، اول ما يظهر هبلغك. وعليك بقى تهديه وتفهمه ان هو غلطان. هو فعلا غلطان. انا سمعت الضيف اللي جاي بيقول لابوي اسم غريب كتير. يقول له ايه؟ يقول له هدومه. يوم انا حاسس ان في سر، خايف لابوي يشرب حاجه. انا اسف يا دوما جبتك في وقت غير مناسب. عفوا يا ريس، ده بيتك. ده عشم فيك برضه. شوف لنا السكه. اتفضل. اشوفك بكره باذن الله. خرج؟ ادخل جوا يا ساده. الو. ايوه ايوه عطيه. نصلي جمعه سوا ان شاء الله. ماشي. طيب سلام. ترى عطيه ايه اللي خلاك تتكلم دلوقتي؟ رحت فين يا متولي؟ هتروح مني فين؟ طول ما انت عايش وانا عايش يبقى واحد فينا لازم يخلص على التاني، وانا اللي هخلص عليك. لو عرف الغول ابقى انتهيت. يا ترى مجية فهيم دي وراها ايه؟ مالك يا عطية؟ ماني سايباك نايم. مالك يا ابن الناس؟ ايه اللي شغلك اليومين دول ومغيرك كتير؟ هو في حد يشيل همه لوحده؟
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. حاضر متسرع ليه؟ أيوة حاضر يا فندم. صباح الخير يا استهان. أيوة يا فندم، البيه خرج راح يصلي الجمعة وجاي حاله، وهو قال إنه هيتصل بحضرتك. عينيا حاضر، ألف سلامة. طبعا أنا عارف هي ليه مش عايزة تيجي. كويس، كل ده في صالحنا. طب وانا اعمل ايه؟ اكيد متولي هيحاول يتصل بيه. عليك بقى انك تأمن له مكان يقعد فيه وما يظهرش. بالشكل ده هتزداد ثقته فيك. طيب وفهيم؟ فهيم ده بقى هو اللي هيديك فرصتك الحقيقية. الغول إذا عرف إن متولي هرب هيبقى فهيم انتهى، وإذا ده حصل هتبقى أنت بالنسبة لهم الراجل الجديد. انا مرعوب يا سعادة البيه. هيبقى عطية. أنت بالشكل ده بتاخد طار محي. ربنا يعمل اللي فيه الخير. مش معقولة يا محمود، دمك خفيف جدا. وعلى فكرة بقى، أنا في يوم كده عايز أعزمكم في العزبة بتاعتنا. عزبة؟ وبالمرة أفرجكم على مصنع الصلصة بتاعنا. وكمان عندكم مصنع صلصة؟ ايه يا محمود، مالك مندهش كده ليه؟ ده بابا مليونير. يعني ايه؟ مليونير إيه؟ بابا أكبر من مليونير، ملياردير. فاهمها دي ولا تحب أشرحها لك؟ أيوه، خدنا في الاقتصاد. بقول لك يا عودة، إيه؟ طبعا أنت أول ما تتخرج هتروح تدور على شغل. لا، أنا هتعين وكيل نيابة. هتشحت يا صديقي، وهتجيلي أنا عشان أفكر أعينك عندي. عارف ليه؟ ليه؟ لأن أنت دخلت الحقوق عشان مجموعك، أما أنا دخلت التجارة عشان مدير أعمال بابا. وأنا اللي مش كنت عايز أعرفك. طب يا أخي قول من الأول. كنت سايبك لما تقع يا أخينا. هتوحشيني يا فريدة. ايه جرى ايه بس؟ أول مرة أبعد عنك يا رشدي. يا ستي انت هتتفسحي وهتشوفي دنيا عمرها ما خطرت لك على بال. الفسحة من غيرك هتبقى وحشة قوي. امال ايه؟ ما انت خلاص بقى بقيتي سيدة اعمال. بكره ادور عليكي ما الاقيش. يبقى بلاش. لا اوعي يا فريدة، اوعي. انت نسيتي اللي بنحلم بيه ولا ايه؟ تعلن شركة مصر للطيران عن قيام رحلتها رقم 703 المتجهة إلى روما على جميع الركاب الاتجاه إلى البوابة رقم 6. يلا يلا، بكره انا اللي هعيط مش انت. يلا خلي بالك من نفسك يا رشدي. حاضر، امر الشقي باقي ما تخافيش. يلا يلا. مالك يا ريس؟ لا يا عزيز، مزاجي مش تمام حبتين. مش عيب لما نبقى احنا بتوع المزاج ويبقى مزاجنا وحش؟ ده حتى يبقى عيب في حقنا يا ريس. بقول ايه، ما تجرب شويه من ده صنف كويس غير اللي بنبيعه. بقول لك ايه يا عزيز، قوم ولا علينا في ساطين النار. ده لا نار ولا يحزنون. النار وعارفين اخرتها، لكن ده اخرته الموت. الو، انت فين؟ طب وهشوفك ازاي؟ انت ايه العملة اللي عملتها دي؟ طيب هستنى تليفونك. مع السلامة. مين يا عطية؟ ما تقول لي ايه الحكاية؟ ناس بتجيلك في الليل وناس بتكلمك في التليفون. شغلي يا سادة، شغلي. بقول لك ايه، ما تريحي نفسك وتسيبيني في حالي. اسيبك في حالك؟ ايوه يا بنت الناس، قاعدة تجرريني زي ما اكون بشتغل في حاجة بطالة. ليه؟ قلبي مش مطمن. ليه يا سادة؟ ما هو احوالك دي ما تطمنش حد. ما تقول لي ايه الحكاية؟ احنا اول ما جينا هنا وانت قلت لي على كلمتين ونفذتهم، لكن انا دلوقتي الحال مش عاجبني. يعني ايه؟ اهو كده. ايه؟ ناقصك حاجة يا سادة؟ لا. امال ايه؟ قلبي بياكلني.
خايفك يا سعده تكوني فاكره حاجه. مين عارف؟ ما هي الفلوس لما تجري في ايدين البني ادم الواحد يخاف عليه. سعده خايفه لا اتجوز؟ ما تتجوز، وانا يعني هيهمني ايه؟ يعني ما تزعليش لو اتجوز. وازعل ليه؟ ربنا يسهل لك. ما تخافيش يا سعده، يا سعده يا حلوه انت يا بنت الناس. جوزك ما املاش عينه غير سعده. عارفه سعده مين؟ ام محمود وسميره. العيال اتاخروا. يعني هيروحوا فين؟ اهم تلاقيهم هم اللي جم. ايوه حاضر جاي اهو. حاضر حاضر. صلى عليك. سمير عاوز ايه؟ سهل سهل، اتفضل اتفضل. هي ايه الحكايه؟ كل ما الراجل يطمني يجي اللي يخلي الفار يلعب في عيبي. قول يا متولي، ايه الحكايه؟ اسمع يا دوما، انا عمري ما خبيت عنك حاجه، عشان كده هفتح لك قلبي. طبعا يا راجل، ده عيش وملح ومتخرجين من عنبر واحد كمان. انا اول ما فهيم قال لي هنطلع الاوتيل اللي في الصحراء ده، الفار لعب في عبي. ليه؟ انا عارف اني غلطت لما قلت له اني خرجت ومن غير اذن. اول ما دخل الغدر كان باين في عينيه، حاول يخبي، لكن انا حسيت. انت عارف ان الواحد مننا بيحس بالخطر قبل وقوعه. ساعتها حسيت ان فهيم هيغدر بيا. يغدر بيك؟ يغدر بيك كيف؟ الراجل كان عازمني معاك. ولو كان هيغدر بيا قدامك عشان يوريك الشغل عندهم ماشي ازاي. لا متولي، لا، انت غلطان. لا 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 يا دوما، لا لا، انا عارف شغلهم